ما ترجعش بزاف. رجع، اجي اجي، زيد، هوب، رجع. ديما ديما on bouge، ديما on bouge، ديما on bouge. زيد. Mamoun, mets-toi au milieu. زيد زيد، ها، زيد زيد، خلاص، زيد زيد زيد، voilà، ها، زيد. Stop stop stop. خلي les balles هنا، خلي les balles هنا، les balles هنا، les balles هنا تحت، les balles تحت. قرب ليه، قرب ليه، قرب ليه، قرب ليه، قرب. Voilà، وقف لي، وقف لي، عطيني. Voilà، passe، voilà ta place، passe، voilà ta place. زيد، voilà، زيد، voilà، زيد. C'est bon، sol، passe au sol. محمد كنز، مدير التقني ديال مدرسة كرة قدم شباب البيضاوي، اللي الرئيس ديالها هو الحاج عبد الحق نودير، الغني عن التعريف، اللي كما كيعرف الجمهور الرياضي من عائلة رياضية كبيرة لهذا النادي، النادي العريق اللي مروا منه واحد المجموعة ديال الأسماء، مجموعة ديال اللاعبين اللي وصلوا للمستوى العالي، التكوين كذلك ديال واحد المجموعة ديال اللاعبين اللي دازوا من جميع الفئات العمرية واللي شقوا الطريق ديالهم في مجال الاحتراف. الا بغينا نتكلموا على عدد اللاعبين اللي مروا من هذه المعلمة التاريخيه، ما يمكنش لينا نتكلموا في لقاء او لقاءين، لان كل مكان في هذا النادي فهو يعج ويعرف واحد المجموعة ديال الاشياء ولا اللمحات ولا اللوحات التاريخية اللي دازت في هذا النادي هذا. Donc نادي عريق اللي تاسس في سنوات يعني بداية ديال القرن. Donc مجموعة ديال الاحداث الرياضيه، الثقافيه، مجموعة كذلك ديال الاحداث التاريخية اللي عرفها هذا النادي هذا. Donc ومن خلال هاد المعطيات كامله، فكما كتعرفوا من حيث التكوين فالنادي يعتبر من الرواد ومن الاسس ومن اللبنات الاولى في مجال التكوين ديال اللاعبين. كيف كتعرفوا يعني مدرسه نجم الشباب بيضاوي كما قلنا من الرواد ديال التكوين على المستوى الوطني وعلى مستوى مدينة الدار البيضاء. ففي اي حي، في اي حومه، تقدر تلقى لاعب او لاعبين مروا من هذه المعلمة هذه. وهاد الامور هذه كاملة كتعطينا يعني واحد الدفعة معنوية باش نشتغلوا مع هاد الوليدات، لان ملي كيجي عندك الوليد كيسمع بان واحد اللاعب معين وصل le haut niveau، لعب في la première division ولا شي حاجة ولا احترف وداز من هنا، فحتى هو كتكون عنده ديك الرغبة الجامحه باش حتى هو يوصل لهذاك المستوى هذاك. Donc كاين واحد المخطط، كما كتعرفوا كاين واحد المخطط تربوي محكم اللي كنشرف عليه شخصيا بالرئاسه ديال الحاج عبد الحق نودير، اللي تقريبا كيعطينا الضوء الاخضر في جميع ما هو تقني. Donc ما عمرنا كان عندنا مشكل في التسيير ولا في تدبير الامور التقنية في داخل المؤسسة ولا داخل المدرسة ديال كره القدم. Donc ديما الحمد لله عندنا le feu vert ديال اننا اي حاجة اللي كتصب في الاتجاه ديال المصلحة ديال النادي ولا في المصلحة ديال الوليدات، فاحنا على عاتقنا اننا نطبقوها بحذافيرها ونطبقوها بكل امانه وبكل اخلاص. Donc كيف كتعرفوا واحد المجموعة ديال الفئات العمرية اللي كتستافد من هاد الدروس هذه، يعني بواحد النظام ديال كما كنقولوا en français par cycle d'apprentissage. Donc واحد الدورة ديال التكوين اللي دابا وصلنا للنهاية ديال الدورة الثانية من التكوين. Donc حنا بصدد اننا نحطوا واحد البرنامج ديال الدورة الثالثه، le troisième cycle، اللي هو عنده علاقة بالثاني وبالاول. Donc قبل ممكن نتكلموا على مرحلة ديال الاعداد اللي كانت قبل في شهر 9. Donc حنا دابا في الاخر ديال شهر 12 غادي نكملوا le deuxième cycle، وان شاء الله من بعد العطلة السنوية غادي ندوزوا le troisième cycle، باش هاد الوليدات نديروا لهم واحد التقييم شامل، واحد l'évaluation technique et tactique et physique aussi، باش نعرفوا المستوى الحقيقي ديال الوليدات فين وصلوا، وتكون عندنا واحد la plateforme ولا واحد المجموعة ديال المعطيات، معلومات اللي كنحطوها رهن الاشارة ديال الاولياء والاباء ديال المنخرطين، باش ملي كيجي. كيجي اللاعب، الاب ولا الام ديال اللاعب كيبغي يسول على المستوى ديال ولده ولا فين وصل ولده ولا شنو هو الدروس اللي كيستافد منها ولده، فكتكون عندنا noir sur blanc، كيكونوا عندنا des documents اللي كنتكلموا بهم، وثائق اللي عليها واحد المجموعة ديال المعطيات اللي كان باستشاره كذلك مع المدربين والمؤطرين اللي في ارضية الميدان. donc انا كمدير تقني كنشوفوا هذه المسائل كاملة وكنوجدوا واحد المجموعة ديال المعلومات على كل لاعب في كل فئه. كذلك ما نساوش بان حنا دابا وصلنا للمرحلة ديال la compétition، donc بدينا المرحلة ديال اللقاءات ديال البطوله. donc عندنا واحد المجموعة ديال اللقاءات مبرمجه طيلة السنة لجميع الفئات العمرية تقريبا اللي من 9 سنين فما فوق. donc الحمد لله، الامور لحد الساعة تسير وفق البرنامج المسطر له، وفق كذلك السياسة العامة ديال السيد الرئيس اللي كما قلت يعني الحمد لله كنشتغلوا بكل اريحية معاه، وعندنا le feu vert كما قلت اننا كنسيروا امورنا كما بغينا وفق واحد المعطيات وواحد السياسة عامة اللي كيسطر السيد الرئيس.